السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهلي وأحبابي. الموضوع على طول وعاوز أكلمكم إن الموضوع بتاعنا النهاردة هيتكلم عن الإعجاز في الطب. أنتوا عارفين إن الأربع محاور القناة بتاعتنا قايمة عليه، وأنا مش هكلمكم تاني على الأربع محاور إيه هم عشان الوقت، وهقول لكم أنا هتكلم في مبدأ اللي عاوزين ترجعوا. طبعا الأربع محاور موجودين في وصف القناة، ارجعوا لوصف القناة للناس الجديدة. الجزء اللي عاوز اكلمكم فيه النهارده هو جزء الاعجاز الطبي في القران الكريم والسنه النبويه. والنهارده هتكلم في جزء مهم جدا جدا جدا، وهو بدايه خلق الانسان. يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم: وفي انفسكم افلا تبصرون. يعني انت في نفسك ايها المؤمن، ايها الانسان، سيبك من المؤمن، بص على اي كافر قول له انت في نفسك، ارجع نفسك كده وشوف اساس خلقك ايه. فانا هبدا معاك، بدات معاك من الصفر خالص قبل كده، وقلت لك القران الكريم هو في ذاته معجز، وبعد كده مسكت لك في حاجه من الاعلام بتاعي بالتركي او بالعربي اللي هو المجال بتاعي، اللي هو ايه، اللي هو الاعجاز الطبي. وهبدا لك في الاعجاز الطبي بخلق الانسان اول حاجه. ولما ابدا لك بخلق الانسان في اول حاجه هبدا لك من وقت ما كان امشاج، تمام، وهقول لك الاعجاز فين. خلينا ندخل على طول في الآية الأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم: فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. صدق الله العظيم. يبقى بيقول لك الانسان مما خلق فلينظر. بص انت تفكر يا ايها الانسان فيما خلق. خلق من ماء دافق، والماء الدافق هو المتدفق. عارف انت وقت ما يكون في نهر بيتدفق من مكان عالي زي الشلال مثلا، يقول لك يتدفق الانهار، تتدفق. وكذلك المني الرجل ياتي كالدافق، ماء دافق، فيقصد به هنا مين؟ المني، تمام. هذا المني بيقول لك يخرج بين الصلب والترائب. طيب تعالى هنا، ما هو المقصود بالصلب والترائب؟ هل المقصود بهم الخصية والمبيض أم ماذا؟ في الحقيقة أيها المستمع الكريم، يحدثنا الله عز وجل يقول مما خلق. مما خلق يأتي معك من بداية الخليقة خالص، وهو تكوين الأجنة. وعندما أتحدث عن تكوين الأجنة أتحدث عن تكوين تلك الأمشاج في مرحلة الجنين، في مرحلة الأجنة. وعلماء الامبريولوجي، علماء الأجنة، وأساتذة أساتذة الفضلاء يصححوا لي إذا كان في خطأ. درسنا إحنا التشريح ودرسنا علم الامبريولوجي في الطب في سنة أولى طب وسنة ثانية طب. الله يمسيهم بالخير الدكاترة بتوعنا، الله يبارك لهم ويديهم الصحة والعافية. أولا خلينا نفهم الأول إيه هو المقصود بالصلب والترائب من الناحية اللغوية. ما أنت التأصيل العلمي للموضوع ازاي؟ انك انت تشوف هو مقصود ايه بالصلب والترائب. ده ممكن يكون مقصود بالمبيض، سبحان الله، لكن انا قلت لك مش مقصود من سبقت المعلومه دي. طب خلينا نشوف ده الكلام بتاع صح ولا غلط طبقا للمصادر. والمصادر دي عاوزكم ترجعوها يا اخواني، هسيبها لكم فين؟ في وصف الفيديو، في لينك كده هتدوس عليه يطلع لك المصادر. خلاص. سالت لك شات جي بي تي بريفيو او 1 بريفيو. النسخه دي اللي هي النسخه اذكى نسخه ذكاء اصطناعي على مستوى العالم كله نزلت حتى الان. انا سالته وقلت له ما هو الصلب والترائب المقصود بها في اللغه العربيه الفصحى؟ فقال لي ايه؟ في اللغه العربيه الفصحى الصلب والترائب هما كلمتان ترتبطان بالجسم. الصلب هو الظهر او العمود الفقري، والظهر او العمود الفقري والذي يمتد من العنق الى اسفل الظهر. يستخدم الصلب عاده للاشاره الى المنطقه التي تحمل العمود الفقري. خلاص، دي الصلب. عرفت الصلب يا حبيب قلبي؟ تمام، عرفنا الصلب. بعد كده الترائب جمع تريبه، وهي عظام الصدر او القفص الصدري، الاسترنوم، الكلافيكل، تمام. دول ايه؟ عظام الصدر والقفص الصدري والريبس والكلام ده كله اسمه ترائب. اسمه ايش؟ اسمه ترائب. ايش عرفنا احنا اللي هو المقصود بالصلب والترائب؟ صح؟ صح، كلام جميل، تمام. الصلب هو العمود الفقري، الترائب هي عظام القفص الصدري. طب كيف يخرج تلك الامشاج من الصلب والترائب؟ بص، يعني المقصود بها هي مراحل تكوين الأمشاج في مرحلة تكوين الجنين. يعني وقت شايف أنا كده التستس فين؟ التستس تحت في الحوض، بعد تحت الحوض حتى برا الجسم. والأوفري في الحريم فين؟ في البلفس اللي هو الحوض من ورا، صح؟ صح.
وقت ما كانوا أجنة ما كانت مواضعهم هنا، ما كانت مواضعهم هنا. لذلك في مراحل تكوين الجنين تتحرك الاعضاء وتلف حوالين جسمها كده، ليها حركات كده في العلم الامبريولوجي يقول لك بتتحرك من هنا لهنا لهنا لهنا. خلينا نشوف التتبع بتاعها دي، هل بتعدي ما بين القفص الصدري والحاجه دي والعمود الفقري ولا لا؟ شوف يا سيدي، قال لك انا سالته وقلت له ايه؟ قلت له هل تخرج او تهاجر الخلايا التناسليه الاوليه بجوار العمود الفقري؟ وهل الحواف التناسليه تقع بالقرب من العمود الفقري؟ اريد اجابه علميه بحته مع ذكر المصادر. تمام؟ بص يا عمي، قال لي نعم، تهاجر الخلايا التناسليه الاوليه البرايمودال جيرم سيلز البي جي سي اس ده بجوار العمود الفقري خلال التطور الجنيني. في البدايه تنشا هذه الخلايا في جدار الكيس المحي اللي هو اليوكساك خارج الجنين، ثم تبدا بالهجره عبر المعي الخلفي الهايند جات والدعامه الظهريه دورسال ميزنتري نحو الحواف التناسليه جينيتال ريجيس. هذه المسارات تقع بالقرب من الخط الوسطي للجسم الجنيني وبالتالي بجوار العمود الفقري. مش فاهمين حاجه. ايه يا عمي ده؟ احنا دكاتره، ما تفهمنا. ايوه حاضر، معلش انا اسف. بص يا سيدي، بيقول لك ان في مراحل تكوين الجنين ده الخلايا التناسليه اللي هي انت عارف المني ده عباره عن ايه؟ بيطلع منين؟ بيجي من الخصيه. تمام؟ الخصيه دي جواها خلايا تناسليه اللي بتشارك في السائل المنوي وبتكون الجنين. تمام؟ طيب الخلايا التناسليه دي مكانها فين؟ الخلايا التناسليه مكانها في التستس. طيب واثناء مراحل تكوين الجنين كانت جايه منين؟ كانت جايه من حاجه اسمها ايه؟ اليوكساك. يوكساك او الكيس المحي. الكيس المحي يوكساك. حاجه اسمها يوكساك يا اخي، مصطلح اتعلموا. حاجه اسمها الكيس المحي بتنشا منه الخلايا التناسليه اللي اسمها برايمورديال جيرم سيلز. تمام؟ بتنشا منه وبعد كده تهاجر، تاخذ طريق الهجره اثناء مراحل تكوين الجنين، وتبدا بالهجره عبر حاجه اسمها المعي الخلفي. الحاجه اسمها الهايند جات، بتمشي جنب الهايند جات والدورسال ميزنتري حتى تصل حاجه اسمها الحواف التناسليه. يعني بتطلع من اليوكساك، بتمشي في الهايند جات بين والدعامه الظهريه اللي هي الدورس ميزنتري على فين؟ رايحه فين؟ رايحه على الجينيتال ريتشز. تمام؟ تمام. طيب المسار دي يقع فين؟ قال لك يقع بالقرب من الخط الوسطي للجسم. الخط الوسطي فين وسطك انت؟ الوسط اهو، اللي هو ايه؟ العمود الفقري. الخط الوسطي للجسم الجنيني وبالتالي العمود الفقري. خلاص؟ يبقى الآية معجزة ولا مش معجزة؟ الموت. قل ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردوة. الحاجة الأولانية تنشروا القناة وتنشروا الخير وتعملوا إعجاب واشتراك وتعملوا تعليق علشان يحصل تفاعل بالفيديو ده بالذات ويظهر لبقية الناس. الحاجة الثانية اللي عاوز أقول لكم عليه إنكم تدعوا لي أول حاجة بالإخلاص. مهم قوي اللي عند الإخلاص. الإخلاص ده مهم قوي. أنا لو من غير الإخلاص مش هقدر أعمل على المال ده كله، ولا مش هقدر، نفسي هتوقف، هيتغلبني الشيطان. ادعوا إني ما يتغلب علي الشيطان والنفس خبيثة. ادعوا لي التوفيق، وما توفيقي إلا بالله. والمؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. شد إلي، مد إلي يدك أيها الأخ الكريم. واهم شيء قبل ما انسى، هسيب لكم المصادر في الوصف، ضروري تبصوا عليه. المصادر بتاعت الكلام ده كله، الاثباتات العلميه والايات وده كله والاحاديث. نسال الله في البدء اخلاصا وتوفيقا واجرا. ما اردنا يا امتي الا الفلاح والصلاح. حبي لكم ما دفعني، قد سالت لكم ربي الجنان. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.